هنري فورد مؤسس شركة فورد للسيارات في يوم من الأيام دعا 2 مرشحين لوظيفة عنده على العشاء. الاتنين متخرجين من نفس الجامعة، الاتنين جايبين نفس GPA، الاتنين مفيش كلام، عبقرة. خلصوا العشاء وبمجرد ما خرجوا من المطعم فورد بص لواحد وقال له مبروك انت اتعينت، وبص للتاني وقال آسف مش هتقدر تبقى معانا وشكرا على العشاء الجميل ده. الشاب اللي اترفض ده جمع شجاعته وقال مستر فورد ممكن أسألك سؤال؟ احنا ما اتكلمناش عن الهندسة، ما اتكلمناش عن الجامعة، ما اتكلمناش عن السيارات، اتكلمنا بس في المواضيع العادية والعامة. ليه زميلي اتقبل وانا لا؟ مستر فورد قال له لسببين. السبب الاول، اول ما بدأنا اكل زميلك دق شريحة اللحم الاول وبعدين اضاف ليها الملح، اما انت ضفت الملح الاول وبعدين دقت. انا بحب الاشخاص اللي يجربوا الحاجة بنفسهم قبل ما يغيروها. السبب الثاني والاهم، زميلك كان مؤدب مع الويتر، كان بيقول من فضلك وشكرا، اما انت الويتر بالنسبة لك ما كانش متشاف، كنت مؤدب معايا انا بس. القائد الرائع والشخص اللي يضيف لاي مؤسسة يدخلها ما ينفعش يكون بيبص للناس بطبقية، لازم يكون بيشوف كل الناس على انهم واحد. القصة دي حقيقية، والفلسفة بتاعت مستر فورد في الموقف ده أكيد مبنية على خبرات وتجارب لأكتر من سنين. فورد كان فاهم إن النجاح والقيادة عمرهم ما بيعتمدوا على الشطارة بس، ولكن في حاجات تانية أهم لازم تبقى فيك علشان تنجح. دول نصيحتين قالهم مستر فورد. في الفيديو ده هعرض لك 5 نصائح مختلفة وصوا بيها رواد الأعمال والمؤثرين بناء على التجارب اللي عاشوها، وصدقني هيفيدوك جدا في حياتك. الخوف قبل التجربة عجز. أنت ليش خايف؟ طب أنت ما جربت. طيب ليش ما تقدم؟ أنت ما عندك قدرات، ما طيب أقدم. أخاف تقولوا عني أحمق. كل بدايات الناس بدأت بهذه الطريقة، والعناء في الابتداء. لابد أن تقبل ضعف الأداء والتقييمات السيئة في البدايات. لولا هذه البدايات الصغيرة لما كبر الإنسان. ياسر الحزيمي في الفيديو ده بينصح أي حد عنده حاجة نفسه يعملها إنه يجرب وما يخافش، وإن صعوبة البدايات اللي في الأول دي حاجة أساسية، أي حاجة في بدايتها صعبة، وإن الحاجة اللي بتبني النجاح الكبير ده هي الإخفاقات اللي بتحصل في البدايات، وإنك لازم في البداية تتقبل التقييمات الضعيفة والآراء السلبية، ولكن اوعى تديها اهتمام أكبر من حجمها، لأن من اسمها آراء. وخليك فاكر إنك أول ما اتولدت ما اتعلمتش المشي على طول. لازم ما تجلس جنب إلا أحسن ناس بالأخلاق، أحسن ناس بالعلم، أحسن ناس بالجد والاجتهاد. مثل واحد يا أما تبي تلعب كرة قدم مع ألمانيا أو تروح تلعب كرة قدم مع فريق كرة قدم يلا يفوز بمنتخب الحارة. خليك مع المنتخب الشاطر عشان يكون عندك انت طاقة إيجابية وتصير الدنيا كلها متفتحة أمامك. أما تجلس مع هذا الفاشل الله يستر عليه والله ما في خير. المثل بيقول الرفيق قبل الطريق. سيبك من حتة انك جامد واصحابك ملهمش تأثير عليك، صدقني نجاحك نسبة كبيرة منه متعلقة بالناس اللي انت محاوط نفسك بيهم. لازم تحاوط نفسك بناس تناقش المشاريع، تناقش الافكار، مش يناقشوا التفاهة والكلام الفاضي. لذلك تلاقي رواد الاعمال بقوا يتجهوا لدبي لانها ببساطة بقت مسرح للتعارف على ناس زيهم علشان يدوروا على فرص اكبر للاستثمار. فلو انت بتقعد مع 5 ايجابيين وعندهم طموح هتكون سادسهم، ولو انت بتقعد مع 5 سلبيين فبرضه هتكون سادسهم. الخلاصة شخصيتك شبيهة جدا بالناس اللي انت بتقضي اغلب وقتك معاهم. البند الاساسي في تنظيم الوقت انه ما في شيء اسمه تنظيم وقت، في شيء اسمه تنظيم اعمال. الوقت هو 24 ساعة، هي ال 24 ساعة عند الجميع. فالمسألة تنظيم اعمال وتنظيم اولويات. فتعرف ايش الاركان الاساسية في حياتك، توجد لها اوقات ثابتة. فمثلا انا الصحة والجيم عندي ثابت، لازم في 45 دقيقة في اليوم رياضة، فحاجز لها وقت مسبق، مساحة، ما بسوي فيه مواعيد، ما بسوي فيه أي اجتماعات، محدد والكل حولي عارف. من أكبر الأخطاء اللي بيقع فيها أغلب الناس وهي تنظيم الوقت. في الحقيقة مفيش حاجة اسمها تنظيم وقت، وأكيد أنت عملت في حياتك 60,000 جدول وفشل. لذلك أحمد الشقيري بيقول لك إن أفضل حل هو تنظيم الأولويات، تنظيم الأعمال. يعني تشوف الحاجة المهمة في حياتك وتحط لها أوقات ثابتة، وإن أي حد قدر يحقق أي حاجة فهو ما يختلفش عنك، لأنه كلنا عندنا نفس ال 24 ساعة، ولكن الفكرة في كيفية إدارة الوقت مش في تنظيم الوقت. الإنسان لازم يكون ذكي ويتكيف ويتأقلم حسب ظروفه. الفقير برضو عنده وسيلة، ممكن يكتفي بالجبنة القريش والخبز الأسمر والفول والعدس ويبتدي يتعلم ويأهل نفسه عشان يحسن وضعه الاقتصادي. ما هو ده تكيف برضه. التكيف يا إخواني هو الفرق بين الحي والميت، بين الذكي والغبي، بين من يقدر له الاستمرار وبين من يقدر له الفناء. ولما نتأمل رحمة ربنا هنلاقيها هذه الرحمة تترجم نفسها في إيه؟ في تكييف الأوضاع. ربنا لما أعطانا الأكسجين أعطانا بقدر 20% من الجو تقريبا أكسجين، كان ممكن يخليه كله أكسجين فنتحرق.
وجعل برحمته في حدود قصوى للبرد وحدود قصوى للحر عشان الإنسان يعيش. الجواز الناجح تكيف، التجارة الناجحة تكيف، الإدارة الناجحة تكيف. ده السر يا إخوان، لو عرفنا السر ده هننجح. معظمنا لما بيشوف حد حقق حاجه معينه بيقول انا على فكره اقدر اعمل زيه، ولكن ظروفي غير ظروفه، وان قال هو ما وصلش زيه عشان الظروف معاه مش قد كده. ولكن في الحقيقه الكلام ده مش صح. اللي وصل لهدف معين وصل علشان عرف يتاقلم مع الظروف الصعبه، مش علشان ما كانتش موجوده. الظروف الصعبه هتقابلها في كل مرحله في حياتك، وخليك فاكر ان الديناصورات انقرضت علشان ما عرفتش تتكيف، يعني تتاقلم مع الظروف اللي حواليها. لو متضايق اشتغل، لو مش لاقي شغل اشتغل اي حاجة، لو تعبان اشتغل، لو محبط اشتغل. الشغل والعمل هما اللي بيغيروا، غير كده مش هتعمل اي حاجة غير انك تعيش تعيس وتموت مكتئب. واخيرا تركيزك في شغلك هو القرار الصح الوحيد اللي عمرك ما هتندم عليه. حد خذلك اشتغل، حسيت بالفشل اشتغل، عندك ازمه ماليه اشتغل، عايز تنسى مشاكلك اشتغل، تايه ومش عارف انت عاوز ايه اشتغل. الشغل هو الحاجه الوحيده اللي لو سبت كل حاجه وعملتها بتركيز واستمرار هتلاقي باقي الحاجات كلها متقدمه لك على طبق من ذهب. ما تنساش تسمع الحلقات اللي فاتت، واعمل لايك للفيديو ده لو عجبك، وسبسكرايب لو انت على اليوتيوب. انا احمد البطل، هنا الغرفه.